شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة إندكشن سيل ستانلس ستيل موديل 201 ماركة المهندس منسي. الماكينة بتقوم بالحام جميع طبات الإندكشن على فوهة العبوات البلاستيكية المختلفة زي الأزاز وزي البرطمانات. الماكينة سهلة الاستخدام، شغالة على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. جسم الماكينة عندي مصنوع من ستانلس ستيل عالي الجودة. فيشة الماكينة مزودة بفيوز داخلية لحمايتها من الارتفاع المفاجئ في التيار الكهربائي. عندي ده زرار الباور اللي بشغل وبفصل من خلاله الماكينة. البكرة دي اللي خاصة بالسيلينج تايم أو وقت اللحام، بقدر أزودها وأقللها حسب خامة الطبة اللي معايا. عندي دي لمبة بيان بتنور أثناء عملية لحام الطبة وبتفصل بمجرد انتهاء العملية. عندي ده العداد الخاص بالأمبير. عندي ده الدراع الخاص بالاندكشن عن طريق الزرار الأحمر اللي في الجنب ده. الماكينة سهلة الاستخدام زي ما هنجرب ونشوفها النهاردة. هنعمل تجربة على عبوة مطهر. ده شكل الطبة اللي احنا بنستخدمها. ده شكل الطبة، طبة الاندكشن، مقدمة إليكم من شركة مهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. بنوفر لكم جميع المقاسات وبأجود الخامات. بنحط الطبة داخل الغطا بالشكل ده وبنقفلها على العبوة بتاعتنا. بعد كده خلال الدراع ده بنقوم بعملية الاندكشن. اللمبة بتنور معانا، لمبة البيان، وبمجرد ما بتفصل يبقى كده تمت عملية الاندكشن. نبدأ نفتح الغطا. كده تمت عملية الاندكشن، اتلزقت الطبة خلاص. الشكل ده ما يبقاش عندي اي تسريب في العبوة بتاعتي. الماكينة سهلة الاستخدام زي ما شفنا. بقدر اشيل الجزء الكرتون اللي فوق ويتبقى عندي الجزء الالومنيوم بالشكل ده. ماكينة اندكشن سيل ستانلس موديل 201 ماركة المهندس منسي، مقدمة إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد حسن تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.